سوف يعلمون أن نحن المسلمون قادمون. حين نرفع الرايات سوف يعلمون أن نحن المسلمون قادمون. تشهد الأيام عنا والسنون فاسألوا الأكوان عنا من نكون. تشهد الأيام عنا والسنون فاسألوا الأكوان عنا من نكون. لا لن يطول البعد عن نصر ولن نرضى بغير النور في الليل هدى. لن ننطفي أبدا لن ننتهي أملا إنا كبرق في السماء جاء ملتهبا. فإذا البرق تجلى فارقبوا شمس النهار واركبوا الرايات تصلى برياح الانتصار. فإذا البرق تجلى فارقبوا شمس النهار واركبوا الرايات تصلى برياح الانتصار. مسلم جاء كبرق أزرق يسبي العيون بأسه حل بكفر إننا منتصرون. مسلم جاء كبرق أزرق يسبي العيون بأسه حل بكفر إننا منتصرون. لا لن يطول البعد عن نصر ولن نرضى بغير النور في الليل هدى. لن ننطفي أبدا لن ننتهي أملا إنا كبرق في السماء جاء ملتهبا. فإلى الله مضينا عن حمى الدين نذود أبى العز أبين هكذا طبع الأسود. فإلى الله مضينا عن حمى الدين نذود أبى العز أبين هكذا طبع الأسود. سوف نبقى بثبات تقتدي به الجبال يطرد اليأس ذليلا من عزائم الرجال. سوف نبقى بثبات تقتدي به الجبال يطرد اليأس ذليلا من عزائم الرجال.